طيبه. enfin c'est l'anniversaire ديال محمد. je suis toute excitée. دونك في هاد الفيديو هادي غادي نبارطاج معكم لي ديتاي كيفاش خديت هاد لو بوفي هذا في الدار دو ا زد من غير لو غاتو اللي صايباتو لي صاحبتي اللي صورت لكم اون فيديو بداكشي مكسبليكي مزيان. غنحطها لكم في لاشين ديالها. المهم محمد كيغوز ما ديوش عليه سون انيفرسير ما نقدرش نسكتو. دونك قلت لكم غنحط لكم في لا ديسكريبسيون لو لين ديال كيفاش قادت ليا هاد لو غاتو هذا. واش كيبان لكم ولا لا؟ توصل غنحط لكم باغ لا سويت التصويره ديالو. وقلت لكم غنوريكم كيفاش قديت هادشي كله هاد لارش دو بالون ديكور كلشي. المهم ما كاينينش بزاف ديال لي ريسيت باسكو جي اسيي ما نديرش بزاف ديال الطياب غير داكشي اللي خديتو عاود غير لا ديكوراسيون. سي بوكو بلوس لا ديكوراسيون فيا الهضره بزاف جو سي و جو سي كو لي مولفيني صافي راه حفظوني كيفاش دايره. بلا ما نزيد نطول عليكم يلا ندوزو تعيشوا معايا هاد ماشي سيمانه راه كثار. المهم البريباراتيف كامل بالليل بالنهار بالكاع داكشي ديالها فيها الهضره بزاف. جويز انيفرسير محمد حبيبه ديالي ان شاء الله فاش تكبر تشوف هاد لا فيديو هادي. فوالا لو ريزولتا فينال فاش كملت. المهم ما صورتش لكم داكشي لحقاش كان ولدي داير ليا طياره اون فري سونس دو تيرم. المهم هنا فاش كملتو لي ميم نفس البسكوي انا نوريكم في الفيلم. خديت شويه ديال لا بودر ديال هذا لا بودر دوغي راه كنت ديجا وريتكم في البوفي ديال العيد. وريتكم كيفاش خلطتها مع شويه ديال الحامض جو دو سيترون ودهنت بها بالحق تنشف ليا داك الكلاصاج وعطاني بحال هكا. وهذه حتى هي زوقتها هكا الزرافه. اي فوالا يلاه الاربعاء والانيفرسير لو ديمانش. دونك غنديرهم في اون بواط بحال هكا تسد مزيان هكا ونسد عليهم في ان ساشي وغادي يبقاو مخيرين. دابري اسماء قالت لي راه ما تخافي منهم والو يبقاو حتى شهر بحال هكا. دونك غنديرهم في هاد البواطه ونسد عليهم. انا تهنيت بعدا كاينه من واحد لاطاش. المهم دابا تنعست محمد. شوفوا واش الساعه 12 الليل. 12 الليل عاد نقدر نكونسونطري هادشي. المهم ما ديرش على ماتيت ديما كتبقى تقولي كديري مكياج. انا بديت لكم بلا مكياج. دونك سميتو بغيت نوريكم. المهم هادو ديجا خديتهم من عند واحد البنت راه كاتبه حسنا ديكو. نقلب هكا جوبونس. المهم في فيسبوك كتكتبوا حسنا ديكو كاينه في المغرب. كتصيب 10 بياس من هادي 10 ديال البياسات من هاد لي صاك هكا كدير فيهم سوربريز للدراري الصغار. 10 ديال لي بوب كورن. ما كنديرش على اشاره والو. المهم سميتها حسناء ديكو. كتصايب لكم 10 شاشه من حاجه ب 300 درهم برصيبتي. جاتني رخيصه بزاف. كنت نقطع داكشي هادي. المهم كيما قلت لكم خديت هادو اللي غندير فيهم لي سوربريز بوغ الدراري الصغار. هادو اللي كتزوق فيهم الضو بزاف ما كيبانش لكم. نوريكم شوف هكا ديروهم فوق لي كاب كيك ولا شي حاجه. هادو باغ كونطخ خديتهم من علي اكسبريس. المهم كلشي غتلقاو لي ليان خديتهم من علي اكسبريس. غتلقاو لي ليان في لا ديسكريبسيون. كاين هذا جيرا المهم لي زانيمو كاملين من علي اكسبريس. ما عقلتش على لي بري. المهم نخلي لكم لي ليان تمشيو ديريكت. اللي بغيت نوريكم دابا هما هاد اللعيبات هاد لي ساشي. فوالا لي ساشي بحال هكا باش نكثر لي بونبون الدراري. ديجا غيكون بزاف ديال التخربيق فوق لا طابل. هادو حتى هما كتصيبهم صافي تمشي كتصيبهم. نوريكم كتعطيك خنيشه وهاد الكريبين هكذا. فهمتيك انا كنصيفط لها لو تيم اللي بغيت بالسميه المهم داكشي اللي بغيتي يكون فيها. انت كتصيفط لها لو تيم سواء كتختاري انت ديجا لي فوتو. انا اختاريت لي فوتو صيفطهم لها. سواء كتقول لها لو تيم وكتخليها هي تخدم بداكشي اللي عندها.
دونك كديري ليه بحال هكا. هذا عرفتي شنو غنبقى انا هبط لا كاميرا لتحت صافي شفتوني بركه. قلت لكم لا كاميرا لتحت كامصا تبان لكم مزيان. دونك كتاخذوا هاد الكريطين هكا لو ساشي بحال هكا كتعمروا سوا ديروا فيه دي بسكويت سوا ديروا فيه انا ندير فيه دي بونبون. هاد لي بونبون كلهم حلال بالنسبه لي زانفيتي ديالي كلشي حلال. خديتهم عند واحد لو تورك كيجي داكشي مكتوبه فيه حلال ما فيه لا جيلاتين لا والو. صافي نعمرهم بحال هكا. تقدر تخبي شو درت انا في هادشي ديال كون خدامه بالحاجه كنلقى راسي درت هكا. سوا ديروا لها لاكول سينو ديروا لا غرافوز. انا ندير لها غير لا غرافوز جاتني بلو براتيك. ممكن نهضر بشويه جيسبر تكونوا كتسمعوني حيت ما فياش اللي يعاود يسجل فوق من لا فيديو. ناخذ واحد الغرافوز ايوا اي فوالا لو تور اي جوي. هما الخيشات ديالي نكملهم كاملين ونعاود نتلاقاو بعد الفاصل الاشهاري. ها هما من مور ما كملتهم صافي كملت العشره ديالي غادي نجمعهم. غنديكم من الكوزينه تشوفوا الروينه اللي عندي. تسناو معايا اجيو. المهم الروينه اللي قلت لكم عليها هو هاد الطويبله ولا هاد سميتو هاد الباغ هذا. جي اسيي نجمع كاع داكشي اللي غنحتاجو في البوفي حطيتو كله هنايا حيت انا عارفه راسي حتى النهار اللي غنحتاج الحاجه ما نلقاهاش. ومع ذلك ودرت واحد ليمون خصني نقلب عليهم. ديكو جمعت كلشي جوغ هنايا البوب كورن حدا هاد الخنيشات خدا هاد اللعيبه ديال البوب كورن هادو بغيت ندير فيهم سالاد فروي هادو كيما قلت لكم بور لي سوربريز. هادي مفهمتش واش درت هادي ديال كلينكس ما عرفتش. هادو بدلت الطباصل باسكو كندير ليه واحد الطباصل ديال الميكا ما عجبونيش. بغيت كيما قلت لكم جي اسيي نجمع كلشي داكشي اللي غنحتاج حطيته هنا باش ملي نبغي شي حاجه نمشي ليها ديريكت. سينو غادي نتقلب. تخيلوا معايا حتى من سميتو ما دويلي لوقيد حتى هو حطيته باسكو عارف راسي نهار لانيفرسير انني ما عرفت فين درت الشمعه. ها اللي قلنا ايوا كانت فيها صافي. حيت عارف راسي نهار لانيفرسير ديما كيتوضر ليا اللقطات هادو. ديكو قلت قبل اجي نقاد هادشي هذا. دونك فنقادو حطيته ماشي قاديته حطيت كلشي هنا وكلشي بقى باين ليا. بور لي بواط سوربريز كما قلت لكم هادو خديتهم من عند هذيك البنت حسنه ديكو. صايبتهم لي بحال هكا المهم كريطمات هكا. هاد لو ريبون شريتو انا راسي وقطعتهم طريفات. بما ان ما غاديش يجيو عندي الناس بزاف غيكونوا غير جوج بنيتات وفوالا بغيت دي كادو لواحد الجيران. دونك جي بري هادو بور الوليدات. هادو راه كيتباعو في لوكلير وهادو خديتهم من اكسيون. هادو شتي على شكل دي بتيت بوبي بحال هكا كتورك عليها وكتحرك. ملي ليس تو ريغارد لا فيديو ني تانكيت با نخلي لك وحيده بحال هادي ما تخافيش. عارفه كتشوفي الغوزه تحماقي نخلي لك حبيبه انت وحيده بحال هادي. فوالا جي بري هادو جي بري التخربيقات هذا. المهم هادشي اللي كيتعطاو في لي سوربريز بور الدراري الصغار. وخديت هادو باش سده محترمه زعما تجي داكشي من انتك. خديتهم من كازا فوالا هما كاتبين 3 اورو فيها 6 ديال الحبات. ونبداو على بركه الله. ودابا الساعه تشير الى 2 صباحا يعني 2 الليل واختكم مازال خدامه. دونك غادي ناخذ المهم نخدم ونوريكم معايا او فيغ مزور. بالنسبه للقريعات شريت هاد القريعات هادو كيكون فيهم ديجا العصير كتكون عندهم واحد الغلاقه خضراء هكا.
خويتهم، حيت منهم هذيك البريقه اللي كتكون فيتهم في الماء سخون باش نحيدها فاسيلمون. هادو خديتهم من اكسيون، هادو اللي قلت لكم عليهم دي ستيكر، وهذا الخويط هذا فحال ديال القنينبات. ونبداو على بركه الله. نصايب معكم وحيده والشي الاخر نمشي نصايبو لراسي باش ما تجيش لا فيديو طويله. المهم انا غنكملهم كاملين بحال هكا ونتلاقاو من بعد نوريهم لكم. فوالا بوغ الشوكولا هذا تكونوا كتعرفوا مات لي دولار هكا جي امبريمي. هادو صيبتهم في لابليك ماشي في لابليكاسيون، لو سيت سميتو زازل، غنخلي لكم لو لين لتحت وصافي. وقت امبريميتهم في سميتو في لو بابي اديزيف وكنقطعهم كنلصقهم بحال هكا. فوالا بوغ لي كاب كيك كيما قلت لكم جي اسيي ندير داكشي زعما اقل حاجه نديرها في الدار باش من حيد عليا تمارات، سورتو مع راكم عارفين مع البعاك الصغار صعيبه شويه. دونك خديت لي كاب كيك هادو، ابري غادي نحلهم نعمرهم لداخل بشي حاجه، سواء الكراميل سواء كونفيتور سواء تشريهم ديجا فيهم هذاك الشيء. هنا درت واحد شويه ديال لاباطا سكر، باقي غادي نزيد مازال. هنا هادو هما دوك لي فوي دو سكر اللي صيبت عند اسماء. دونك هكا تيكونوا هكا سوبل بحال هكا كتشوفوا. هادو غادي نزوق بهم لي ماكارون وهادو غادي نزوق بهم لي كاب كيك. المهم خديت هاد الشكل هذا، صيبت لي هادو ميرسي بوكو اسماء، وصيبت هادي اوبس بور لو غاتو غادي نوريها لكم حتى هي. دونك دابا غادي نقطع هادو دويورات، جو في اسيي ندير دويورات قد هادو ونلصقهم عليهم ونخليهم يقصاحوا. دابا راه اليوم شنو اليوم؟ يلاه الثلاث، فوالا اليوم الثلاث والانيفرسير تاع الحد. دونك قلت قد ما قدرت نحيد عليه. دونك غادي نمشي ندير دوارات نلصقهم غير بالماء، غير شويه الماء وشويته. هما خديت هاد الشيتات هادو شويه الماء والشيته ونلصقهم ونخليهم ينشفوا. المهم هنا بوغ لا ديكو ما بقيتش لقيت، كانوا شحال هادي في اكسيون لي زانيمو هكا في الدوغي، ما بقيتش لقيتهم. دوكو خديت هاد لي زانيمو بحال هكا سوفاج عاديين، و بيان سور لا بومب العجيبه ديال اكسيون. وهاد لي بتيت جار غنوريكم شنو غندير فيهم، ما لقيتش ليهم الغلاقه في الدوغي. دونك كلشي غيتبومبا، كلشي اليوم غيدوز في لا بومب. تكونوا شفتوهم في اكسيون بنات ديال اكسيون. المهم انا ما فهمتش هما كيتباعوا خاويين. انا خديت هاد الشوكولا بحال هكا لقيتو صغيور وفيه هاد الغطا، خديتو من جو بونس مارك سبانسر ماشي من اكسيون، مي فريمون بنين و جو بونس بيو ولا ما عرفتش. المهم زعما كاينه زعما راه نحافظ على الدراري. شوفوا لا بون باش درت ليا. قلت لكم بحال هكا خديتهم و فوالا شنو درت ليهم. خديت هاد كنت نقلب على دي زانيمو دي ميني انيمو دو لا جانغل وما لقيتهمش. ضحكوا عليا. هادو سو سون دي غومات باش كنمسحوا، لقيتهم في اكسيون. هاد الخنيشه دايره مع 40 سنتيم، نقول 4 دراهم ولا 5 دراهم. خديت سميتو ليليفون، خديت لو ليون، وخديت وحدين اخرين ديال فين هما نونورس هما وتا هما هو نونورس. بومبيتهم غادي نبومبي هاد الاخرين، غنبومبي الغطاء ديال هادي وغادي نزوقهم على هاد الشكل. وهنايا هادو دي ستيكر صيبتهم عند اسماء كيجيو على هاد الشكل هذا، ومن بعد نقطعهم وغنلصقهم في هادو ونكمل الخدمه ديالي. نبومبي الحيوانات نلصقهم في الغشا ونقاد.
بوغ لي ماكارون خديت دي ماكارون بيضين كما كتشوفوا عاديين غوفاني. جي اسيي نلصق عليهم هاد لي فو دو سكر اللي وريتكم قبيله. كاين شي وحدين اخرين زوقتهم بالدوغي. مهم بوغ لا ديكوراسيون نتوما لو تيم ديالكم نتوما الشكل اللي غيعجبكم، باش في الاخر يعطيني هاد المنظر هذا ديال لي ماكارون. هنا جي بري هاد لو مول هذا من الي اكسبريس. درت فيه لا باتا سكر هنايا بيضاء كما كتشوفوا على شكل وجيهات ديال الحيوانات. ابري غادي نحاول نصبغهم بالدوغي مخلط مع ليكستري ديال السيترون. تقدروا ديروه مع الكول الا كنتم غتاكلوهم غير بور لا ديكوراسيون كيعطي لون زوين. فوالا انا نوريكم هذا لا كولور ولا لو دوغي لا بودر اللي درتهم هي هذه ترو بيان. ابري غنخليهم ينشفوا كومبليتوم، ما تقيسهم لا بيديكم لا حتى حاجه حتى كينشفوا مزيان كيوليو بحال هكا. هنا خديت هاد لي بيسكوي فيهم المارشمالو، خديتهم من بيم راه كيتباعوا ب 1 درهم الوحده. صيبت هاد الوريقات بالباطا سكر خضراء. هنا عندي هاد الكولورون على شكل جيل كنت خديتو شحال هادي ما عجبنيش دونك استعملته بحال اون كول وفرانشمون لصقهم ليا مزيان. صافي غادي نلصقوا داك الرويسات فوق هاد لي غاتو عندي ونخليهم حتى يشدوا في راسهم مزيان. وهما وعندي دي غاتو بيرسوناليزي فريمون ساهلين وكيجيو زوينين في الشكل ديالهم. سينو بوغ هاد لي فيغين هادي ما نقدرش نصور لكم لا ريسيت مي ساهله. سي جوست الموس ماسكاربون كتاخذ شويه ديال الكريم ليكيد مع الماسكاربون قد كطلعيهم مع السكر كلاصي كتربوهم مزيان. وانا زدت عليهم شويه الكوك ومن الفوق زوقت بالكوك درت ليه الملون الغذائي خضر. وهذوك لي بول اللي الفوق سي سون دي هذوك سميتو غافايلو. هذاك الشوكولا غافايلو كتحطو من الفوق ولتحت كدير شويه ديال البسكوي وكتجي واحد لي فيغين ساهلين وبنان. هاد لو تابي ديال الغازون خديته من عند اكسيون في ايامات الصيف كيكون رخيص. علقتو هكا شديت العبار ديال الحيط ديالي علقتو غير بدي بيونات حيت خفيف ما ثقيلش بزاف. سينون بور لو باك ديال لو بالون تيكون ان كيت في هاد اللعيبه هادي اللي فيها هكا دي ترو اللي كندخلوا فيها لو بالون. كاينين لي بالون في الوان المهم على حسب نتوما شنو اختاريتو. وكاينه هادي فحال اون كول دوبل فاس كيكونوا فحال دي باستي صغيورين فيهم لا كول دي دو كوتي. هادي ما كايناش معاهم مي فاد كونط نفختهم غير بفمي. صافي كتبقاي تنفخو كتعقدوا جوج بجوج حتى كيوليو عندكم بزاف على حسب القياس ديال الحيط ديالكم. وكتاخذوا هذاك الخيط ماشي الخيط هذيك اللعيبه اللي فيها لي ترو وكتبداو تدخلوا. الا ما عندكمش تقدروا تخدموا بالسبيب وواحد البره وتبداو بحال ديروا لهم تخيطوا ما بيناتهم غاديين جوج حتى كيعطيكم واحد ماشي خيط مي واحد المستقيم طويل بحال هكا. صافي ابري غادي ندوزو نثبتوه في الحيط بلي بونيز بيان سور ديما حتى كياخذ الشكل اللي بغينا. وكنبداو باغ لا سويت نعمروه كيف ما حنا باغيين كيف ما متخيلين هنايا على حسب لو تيم ديالنا ولا ديكوراسيون ديالنا. سينو هنا بوغ هاد السميه ولا ديال محمد خديتهم حتى هما من الي اكسبريس. هاد الدواره حتى هي كانت عندي في رمضان كنت هي خديتها. حاولت نلصقهم بلي باستي هكا دوبل فاس وزدت عليهم لي بوناز باش يبقاو شادين مزيان. وصافي حطيتهم على هاد الشكل هذا ودرت ليهم هاد الزويويقه هادي. كيضحكني راسي وانا كنسجل فوق من لا فيديو.
بالنسبة للبوفيه الصالي درتوه ساهل فيه غير لا شاركوتري شوية الفرomاج شوية ديال لي برغر حمص بابا غنوج المهم دي تروك بحال هكا لي فيت في وشوية ديال لي فروي سيك عصير و لو طو جوي. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working